سلام سلام البنات، كي درتو؟ لاباس؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير. اليوم نشارك معكم مسمن رمضان، المسمن ديالي بالطريقة ديالي، صحي 100%، بكثرة اليدام، بلا كثرة التخربيق، بلا كثرة الخضار، حتى كيولي بحال الدواس كنقولوا. صافي، الخضر اللي غادي ندير هما عندي هنايا الفلفله حمراء وشوية القرعة والبصل، هادشي اللي كاين. التوابل حتى هما شوية الفلفل الحر، شوية التحميره، وهذيك شوية السودانية والملحه، هادشي اللي كاين في التوابل. دابا غادي ندوز البنات، غادي نطحن معكم البصل هو الاول. غادي نطحن كلشي في خطره الصراحة تكال، حيت غادي غير ماشي نطحنهم يوليو ما، انما غادي نطحنهم ملي كتطحن هكايا الخضرة يا البنات، راه ما كتقطع لكمش هكا. ملي كديروا المسمن ديالكم ما كيبقاش يتقطع، يعني كيكون الخضر دايرين، كنطحنهم ونستقطرهم ما يبقاش فيهم داك الماء. والكفيته ديالي ها هي هادي، راه درت لها التوابل وداك الشيء. صافي، غادي نطحنها هنا قدامكم، ما غادي نقطع حتى شي حاجة. هي غادي نزرب شي شوية الفيديو، هي ما كنبغيش الفيديوهات الطوال، حيت البنات كيطلبوا مني كيقولوا لي راه الفيديو الطويل ما كيتشافش كامل. ايوا رجعت كندير فيديوهات صغار، واخا زعما عاوتاني فيديو كبير راه زوين بالنسبة لينا حنايا على حسب الاشهارات وهادي وهادي، ولكن ما كيتشافش كله. صافي، غادي نوضعها هنايا البنات في هاد الصفايه، نديرها خليها تستقطر. شفتوا هانتوما يا البنات عندي، والفلفله ديالي انا درتها كتشحر في المقله. ايوا هاد الخضرة هانتوما شفتوا كيفاش، يعني صافي راه استقطرات داك الماء ديالها ما بقاش فيها. دابا غادي نضيفها نيت هنايا، وغادي نبقى نحرك شوية بشوية. واخا يا البنات كتبان لي هاد المقله كتبان لي صغيرة، غير سكتوا، هي بدات كتجلخ ليا في البوطه بحال cuisine. الله مسحتها وغسلتها حتى هي، راه خصها المسيح كل مرة. ايوا وقيله كما قلت لكم هاد المقيله هادي ما غاديش تكفيني باش نشحر هادشي مزيان، على مالي لا يضيقها علينا. غنجيب هاد الطاوه هادي الكبيرة، هاد الكاسرونه ضفت فيها شوية زيت العود. ايوا صافي، غادي نخوي فيها هاد المقيله ديالي، الله على راحة. ايوا دابا نتمرحوا نشحروا على خاطرنا. درت هنا التحميره والفلفل السودانية وهذا والملح، داكشي غير شوية شوية، ماشي بزاف، ما كنكثرش التوابل البنات، انا ما كنكثرش التوابل. صافي، غادي نبقى عليها هكا. دابا راه تشحرات، ما بقاش فيها الماء، هانتوما شفتوا ما بقاش فيها الماء، جات فيها واحد الريحة يا سلام ما نقولكمش. دابا ندوزو للعجينه ديالنا اللي راها معجونه ومرتاحه تبارك الله. شفتوا كي دايرة؟ دابا كاع بلا ما كنحاول معاها، غير كنقطعو مايه هكا كريصات. انا غادي نديرها البنات مسمنات، بغيتهم يكونوا كبار، ما كنديرش ديك مسمنه صغيورين، ما عنديش الوقت لداك الشيء. ودابا سيدنا رمضان كنحطو وحده نيت كنقطعها كاع، الا كانت كبيرة صراحة غنديرهم كبار، ما فيا ما يجلس يلعب، نديرو داكشي صغيور. صافي، الحشوه ديالي راني فرقتها على هذا، على القياس ديال العجينة اللي عندي. هانتوما كتشوفوا ما كتقطع لي العجينة ما والو. صافي، كنطوي هاد الاولانية هكا، وراني ضفت البنات الفرماج هنايا في الكاسرونه في وسط الحشوه، راني درت شوية الفرماج ملي كانت مازال سخونة، اللي ضفت فيها شوية الفرماج احمر محكوك. صافي، دابا غادي نستمر هكا، راه بقاو لي غير هاد الوحدات غنشاركهم معاكم. والاضاءة الصراحة تقال والله الا عصبتني، كيعصبني هاد الضو هذا الناقص، واخا يعني زعما راني زدت الضوا وزدت كلشي، ولكن الاضاءة ما كتعجبنيش. هانتوما يا البنات المهم واحد النصيحة، باش تكونوا كطويو المسمنه ديالكم ما تبقاوش تزيروها في الطويان، رخفوا عليها باش ما كتطبق لكمش وما تخرجش الحشوه لبرا. هانتوما غتشوفوا الطريقة باش كنطوي، غير كنحط صافي ما كنزيرش عليها. ملي كنجيب الاخرى الثانية عاوتاني هي اللي مهمة كاع، حتى هي ما غاديش نزيرها عليهم، نطويها على قد سميتو. هانتوما شفتوني كيفاش كندير، كنزيد شوية الفرماج هنايا، الصراحة غير انا عزيز عليا الفرماج وصافي. هانتوما شفتوا الطويان راه ما كنزيرش. صافي، دابا غادي نبدا في الطياب، ما بقى لي ما نزيد نطول، يعني الخبيزات ديالي تبارك الله مطلوقين ومطاوعيني الصراحة تقال النيت، والمغرب راه قرب. ايوا صافي، النيت غيمشي من المقله للطبله. ها انتم كتشوفوا ما كتقطع لي الحشوه، ما كتخرج ما والو، الا حاجة وحده. انا ما كنرش الزيت، انا ما كنديرش الزيت، ما كان باش تعرفوا بان راه الا قلت لكم شي حاجة صحية راه صحية. هذيك الزيت وداك المنظر عندي ما ندير بها انا راه باغي ناكل شي حاجة صحية. هانتوما شوفوا على ملويه تبارك الله قداش، وهذه راه حنا ناكلو فيها حتى بربعه، برمضان كاع ما كتستهلكوا هادشي بزاف. شفتوا ما كنرش مقلة، ما كنرش مسمنه، حتى يدي راهم ناشفين ومسمنات ناشفين وصحيين وزويونين. ايوا هانتوما كتشوفوا راني فرشت لهم هنايا واحد القاغيط ديال الطبخ papier cuisson، يعني باش ما يجيونيش نيشان على داك المنديل. صافي هادو هما الخبيزات ديالنا، هانتوما كتشوفوا تبارك الله جاو فنين ولذاذين، الحاجة ديال الدار والله ما كاين بحالها كما بغاتو تكون. المهم هذا درتو باش ناكلوه، ما بغيتش نخربقها كاملة، ولكن غادي نحلها غير شي شوية معكم باش تشوفوها وصافي. هاد الطريقة هذه غير يعني سميتو المذاق والبنه، ما نقول لكمش كي داير. ايوا نتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم حبيباتي. الا وصلتوا حتى لهنا ما تبخلوش على اختكم ب j'aime واشتراك، وشكرا لكم، عواشركم مبروكه، نتلاقاو مرة اخرى.